شنو اسف اعتذر عليهم. فضيحة. انتم شنو لكم؟ احنا الدياي. دياي انتم؟ ايه. والله. كان اللحم احسن من الدياي. بعد شهر ب 25. يا ابوي. زين شو تعطيك؟ ها؟ شو تعطيك؟ عشان نرجع هاي. ايه؟ وطيبنا الدياي ونرجع لنا 18. انتم فتحتوه انه شو اسمه؟ ما كلينا منه. لا برست حلقك. وانت ما كليت منها؟ والله ما كليت. افتح عدتها منها. يا اخاف ماكلين منها. لا. لا واحد بيت. حق قبل ابوي ما ماكل. ايش بيه؟ بلا خلنا نشم ايده. هاي ايش؟ هاي بيها ريحه لحم. عمي والله ما ماكلين. لا عمي ماكلين. ياهو. عمي رجع لنا فلوسنا. عمي ماكلين منها توتر. عمي ما ماكلين. صيح عليك. يا شنو؟ منو صيح عليك؟ عمي ما ماكلين. منو صيح عليك؟ يا شنو؟ خليني اعطيك اياها هيك، اعطيك اياها مفتوحة؟ لا عمي افتحها افتحها. لا عمي خذها خذها ما برجعها. لا عمي شنو؟ لا عمي رايحة عمي ما اعرفها. عمي شنو تعفص علينا انت؟ انا ما اعفص عليك، انا كنت اعفص عليك. فاتحها هذا كمان. عمي ليش شايلها منا هي اللي حد جاي بيي؟ عمي انت ماكلها. ها. عمي وعلي ما ماكل. اهلك. وحق قبل ابوي ايش بيك انت؟ راح اعطيك 15. اعطينا الدياي. انت صيح علي يا عمي، صيح علي مو تايله. عمي طيها. وانت لا صيح علي. لا تعطيني. راح اعطيكم 10,000 تردون له لا. لا ما تعطيني. شنو قالت تعال شنو الشغلة؟